رنيم. سكر سكر. ربنا فمك. السلام عليكم ورحمة الله. هذو كاع اللي راكم تشوفوا فيهم، ردوا بالكم ردوا بالكم ردوا بالكم، هاكم غير تشروه خلاص من الفيسبوك، والله غير يجوا فيهم d'origine يسرقوا. مثلا نجيب 20 حبه نقلب نلقى 2 حبات 4 حبات 5 حبات، يسرقوا normal. ها كاع كيما راه، ما كاش اللي يسرقوا. لازم تشرو مع ناس ثقة، اللي يبيع لك قبل ما يتستي، اللي يبيع لك قبل يبيع يتستي لك قبل ما يبيع لك، قبل ما يبعث لك لازم يتستي. كي تلحق لعندك تستي انت. ردوا بالكم ردوا بالكم ردوا بالكم، كاع يسرقوا النيفوات. كون نوريكم les marques اللي بزاف، les marques اللي راني نشري فيهم ونحط 5 6 يسرقوا، والله مانيش حاب نحرق حد les marques برك. صح marque اللي كاين les marques معروفين مانيش حاب نحرقهم. المهم انا اللي نلقاه يسرق راني نحطه بجيه ما نبعثوش. اشتروا مع الناس اللي ثقة، ماشي باش تشروا عليا، بس شنو راني ننصح فيكم، خاطر يشروا فيهم جدد ويجيبوهم لي باش نريقليهم. جديد يشري فيهم من الفيسبوك ينقص 100,000 ومن بعد يولي خاسر 300,000 زيادة عليه 400,000 500,000. ردوا بالكم. هذو كاع دي ورد.